مساء الهنا والجمال على متابعين أفلام بسمة للقصص الكاملة في كل مكان. معاكم بسمة رجب. واحد بيقول: كنت مكروب ومهموم وأبواب الدنيا كلها مقفولة في وشي ومفيش شغل، فبدأت أعمل ورد من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وبقيت أوصل في اليوم لحوالي 1000 مرة، وفي أقل من شهر جالي بدل الوظيفة 3، وما بقيتش عارف أختار فيهم إيه لأن كلهم أحسن من بعض. واحدة بتقول: كنت بتعامل أسوأ معاملة من أهلي، وكل ما حد يتقدم ليا الموضوع يتعقد، وكان نفسي أشتغل ومفيش شغل. ففجأة شفت فيديو بيتكلم عن فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بالصيغة الإبراهيمية، وبدأت أواظب عليها يوميا، وفي خلال فترة بسيطة قوي بدأت أحس براحة نفسية، ومعاملة أهلي معايا اتغيرت تماما، ودلوقتي جالي كذا وظيفة ومتقدم ليا عريس بالمواصفات اللي كنت بتمناها. واحدة تانية بتقول: كنت بعاني بقالي 8 سنين من السحر، وكنت قرأت عن فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وقد إيه بتحقق المعجزات، فبدأت أواظب عليها يوميا بالصيغة الإبراهيمية، وبدأت أوصل في اليوم ل1000 مرة وأكتر كمان، والحمد لله شفيت من السحر تماما، وشفت رؤى كتير جدا مبشرة بالخير. فعلا تفرج الهموم وتتيسر الأمور بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فصلوا عليه وسلموا تسليما. وعاوز أقول لكم إنكم وحشتوني أوي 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 من القصة اللي فاتت، وجاية لكم النهاردة بقصة جميلة جدا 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 جدا. أتمنى من الله عز وجل إنها تعجبكم. قصتنا بقلم الكاتبة الجميلة روني محمد. في البداية تعالوا بينا ناخد 10 حسنات ونترفع في الجنة 10 درجات، ويتمحي من صحيفتنا 10 سيئات، ونصلي على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. وبفكركم يا حبايب قلب بسمة، لو القصة النهاردة عجبتكم فرحوني وفرحوا قلبي باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم مني كل جديد. ويلا بسرعة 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 نسمي الله وندخل ونشوف قصتنا بتحكي عن ايه النهاردة. في واحدة من الحارات الشعبية كانت ماشية في الحارة، وفجأة وقعت فوق دماغها مية مش نضيفة. نهاركم في حلقي، ايه القرف ده؟ مية غسيل ولا شرباتكم المعفنة؟ مين اللي امه داعي عليه اللي رمى المية دي؟ انزلي يا ام حسن بالذوق بدل ما اطلع لك انا يا ولية. نزلت لك يا اختي من غير حتى ما تقولي. معلش، اصل كنت برمي مية المسيح فما شفتكيش يا شروق. ليه يا اختي؟ اتعميتي ولا اتعميتي؟ ده انا ريحتي بقت شبه شربات حسن ابنك. ما قلت خلاص ما اقصدش. شروق كانت متغاظة منها فجابتها من شعرها في اللحظة دي، والناس كلها كانت بتسلك، واخيرا شروق سابت شعرها بعد معاناة من الناس. بس لو كنت تسيبونا اكمل عليها، الست اللي عايزة تتربى دي. جه واحد من اهل الحارة في الوقت ده: كل يوم خناقة يا ام حسن، ما تخلي عندك دم بقى، عيب كده يا جدعان. ما ابو حسن نايم في مية البطيخ وسايب مراته تعرف فينا. عموما خلاص هي كده خدت الدرس. مشيت شروق وسابتها، وهي وقفت مكانها وهي بص عليها. يا ظهري منك لله مفترية، ربنا يهدك يا شيخة. كملت شروق طريقها وراحت على محطة الأتوبيس، فقابلتها خالتها كاميليا. كل ده تأخير؟ انت فكرة انك مهمة يا بت؟ كله من الولاية ام حسن، منها لله، هي اللي عطلتني. طب يلا بقى الأتوبيس جاهو، خلينا نركب. ركبوا هما الاتنين الأتوبيس، فشروق بصت لها وقتها: ما انت بس لو تفهميني الشغل ده عبارة عن ايه هبقى مرتاحة، ده انا حاسة اني هشتغل في مهمة وطنية. هتشتغلي ايه يعني غير انك هتبقي خدامة؟ انت يا بنت فاكرة انك هتشتغلي وزيرة يعني؟ المهمة وطنية قال. خدامة وماله؟ طب والقبض هقبض كام؟ هتاخدي فلوس حلوة، بس المهم تسمعي كلام الهانم واللي تقولك عليه تعمليه. دول بيقبضوا بالزوار يا بت. زوار ايه؟ اسمها دولار يا خالتي، دولار اخضر. والله والفلوس هتلعب في ايدك يا بنتي يا شروق. وبعد شوية الأتوبيس وقف، فنزلوا هما الاتنين. مشيت كاميليا مع شروق لغاية ما وقفوا قدام قصر كبير قوي، فشروق اتصدمت وقتها من جماله. يا صلاة النبي، ايه يا جدعان القصر ده؟ قولي ما شاء الله في قلبك يا اختي، هتحسدي الناس وتجيبي اجلهم. بسم الله ما شاء الله. ها كده كويس؟ ايوه كويس. يلا بقى ادخلي قدامي. دخلوا على جوه ورنوا على جرس الباب، وبعدين الباب اتفتح لوحده. بسم الله الرحمن الرحيم، البتاع ده مسكون ولا ايه؟ مين اللي فتحه؟
هقول ايه؟ ما انت جاهله، عمرك ما شفتي الحاجات دي قبل كده، كل حاجه هنا اوتوماتيك يا اختي، بالريموت يعني. ودي اقول برضو ما شاء الله ولا هتلبس؟ قولي يا اختي كل اللي حافظاه. امشي يلا شويه قدامي. مالك متنحه كده ليه؟ شروق كانت ماشيه وهي بتتفرج على القصر. ما هو طلعت الحاجه دي حقيقيه اهي، ده انا فكرتها في التلفزيون وبس. المهم انت لازم تخلي بالك من شغلك، الهانم هنا بتدي فلوس حلوه، وطول ما انت بتمشي بالتعليمات يبقى عيشتك هترتاح قوي، واهلك كلهم هيرتاحوا ان شاء الله. مش هعمل ولا غلطه. بس هي فين المدام دي؟ احنا من وقت ما دخلنا ما شفناش حد، ولا كأنه القصر المهجور. استمعوا هما الاتنين صوت خطوات على السلم. طب اسكتي بقى اسكتي، عشان نهال هانم نازله اهي، وهي ما بتحبش الكلام الكتير. نزلت نهال صاحبة القصر وقربت منهم وبصت لشروق من فوق لتحت. مش بطالة. ويا ترى بقى فهمتيها هتعمل ايه بالظبط؟ بصي يا هانم، انا شاطره قوي ونضيفه وما باخدش وقت خالص، مسح وكنس وترويق، كوكتيل نظافه. اصل شروق اشتغلت فتره عند ناس كويسين زي حضراتكم كده. نهال بصت لشروق برفعت حاجب وقتها. المهم انك علشان تعيشي هنا لازم تبقي عاميه وما بتسمعيش ولا بتتكلمي، فاهمه؟ انا قايله لها كل ده يا هانم. طيب خديها خليها تغير هدومها وتجيلي علشان اقول لها هتعمل ايه. تمام، يلا يا شروق تعالي معايا. شروق مشيت مع خالتها، وفي نفس الوقت كان نازل ركان من على السلم ولسه هيخرج، لكن وقفته بصوتها. ركان، انت رايح فين؟ انت ناسي ان في ضيوف معزومين على الغدا النهارده؟ ضيوفك ورحابي بيهم وبمعرفتك انتي، خرجين انا بره حساباتك. خلص كلامه وبعدين مشي وقتها وهي كانت هتتجنن من الغيظ. بقى كده يا ركان؟ وانا اللي بعمل عشانك كل ده؟ وبعد شويه جت شروق ليها. انا جاهزه يا هانم، تحب اعمل ايه؟ تعالي ورايا. نهال طلعت للدور التاني وشروق وراها لغايه ما فتحت اوضه وكان فيها شاب قاعد على كرسي متحرك. ده يبقى يحيى، كان كويس قبل 5 سنين، وتقريبا بسبب الحادثه اللي حصلت له خليته يفقد النطق خالص وما يقدرش يتحرك زي ما انت شايفه كده. بصيت له وقتها شروق بحزن. حرام شاب زي ورد كده يكون مصيرك على كرسي متحرك. نصيبه بقى، هنعمل ايه؟ المهم يحيى بالنسبه لي غالي قوي لدرجه ما تتخيليهاش. رفضت نسيبه بعد موت ابوه. هو حضرتك مش امه؟ يا ريت كان ابني، بس للاسف انا مرات باباه، مامته ماتت ومن مده طويله وانا اللي اهتميت بيه. ربنا يرحمها وربنا قادر انه يشفيه. طيب تمام، رواقي بقى الاوضه ونضفيها كويس قوي. وفي مكان تاني اول مره نروحه، اظن بعد موت اخوك انت لازم الوحيد اللي تتصرف في املاكه، مش تسيب للست نقال هي وابنها كل حاجه كده على الجاهز. مفيش ولا شرع ولا قانون يحق لي ناخد جنيه واحد بس من ورث اخويا. انت ناسيه انه مخلف ولد، يعني يورث كل حاجه. الكلام ده لو الولد كان عاقل وفي كامل قواه العقليه، انما ده عبيط ولا دريان باي حاجه. مش عارف، هسأل محامي. هو أنا لسه هستنى؟ أنا سألته وقال لي إن أنت اللي ممكن تكون الوصي على يحيى، وبكده يحق ليك التصرف في أملاكه. ابتسم منير وقتها وهو بيحط إيديه الاتنين في جيبه. أنت متأكدة من الكلام ده يا سامية؟ طبعا متأكدة، أمال هتسيبني هل تكوش على كل حاجة كده عادي؟ دي حيالله مرات أبوه الله يرحمها، والدته كانت ست طيبة، ولو كانت عايشة مش بعيدة كانت وزعت الورث علينا. اترحم عليها كمان، قريب هخليك تحصلها، يظهر إنها وحشتك. في بس يا حبيبتي، ده الميت ما تجوش عليه غير الرحمة. بصيت له وقتها وربعت ايديها بغضب. هو انا هنسى انا كنت بتحبها وعاوز تتجوزها لولا اخوك هو اللي سبق واتجوزها؟ النصيب يا سامية وخلاص، وهو اتجوزتك في الاخر. طب يلا روح بقى للمحامي وشوف هو هيقولك ايه. وعند شروق كانت واقفة بتمسح وفجأة وقفت. يا ظهري اتقطم، ايه الناس دي؟ انا هقعد شوية ارتاح، قالت كده وقعدت على السرير، ومن كتر التعب غلبها النوم ونامت. أما عن نهال فكانت مشغولة بضيوفها، وبعدها اتفقت معاهم يخرجوا سوا. وبعد كام ساعة كانت كاميليا ماسكة تليفونها وبتتصل على شروق. بس لو أعرف مكانك رحت فين يا زفتة، ده أنا هوريكي. يا رب مدام نهال ما تاخدش بالها. وعند شروق كانت غرقانة في نوم عميق، وفجأة صحيت مفزوعة من النوم. يا لهوي، مين؟ انتفضت ووقفت بسرعة أول لما شافت ركان واقف قدامها. ممكن أعرف بقى أنت مين وبتعمل إيه في أوضتي؟ أنا كنت أنا فين؟ إيه ده؟ أنت خاطفني؟ يا لهوي، إيه المصيبة دي؟ يا لهوي يا شوشو، اتخطفتي وأنت صغيرة يا شوشو، هتعملي إيه دلوقتي؟ لا أنا لازم أهرب ولا هفضل كده مخطوفة وخلاص. بدأت تعيط وركان واقف مذهول من اللي هي بتعمله.
انت هبله يا بت، انت اخطف شحطه زيك اعمل بيها ايه؟ انت ايه اللي جابك هنا اصلا؟ انا الخدامه الجديده، وسامحني يعني اني جيت هنا، اصلي بمشي وانا نايمه. الله يسترك، اوعى تقول للحاجه نهال، دي لو عرفت هتمشيني، وانا وعدك هربط نفسي ومش همشي تاني وانا نايمه. ركان ما قدرش يمسك نفسه وضحك وقتها. ايوه كده، افتح شبابيك السعاده، خلي الدنيا تنور. تصدق وانت بتضحك كده بتفكرني ببطل الروايه الوسيم. وهو ده مفهومك عن الوسامه؟ طبعا. طيب مش عايز كلام كتير، يلا اتفضلي وما تبقيش تيجي الأوضة دي تاني. شروق بسرعة خرجت من أوضته ونزلت للمطبخ، فقربت منها كاميليا وقتها. انت كنت فين يا مضروبة؟ هو انا مش قايله لك يا بنت ما تتحركيش من هنا غير لما تقولي لي؟ معلش بقى يا خالتي، راحت عليا نومة. قولي لي بس، الولية اللي اسمها نهال سألت عليا. اسمها مدام نهال، واحمدي ربنا انها مش موجودة، والا كانت طلعت روحك دلوقتي. طيب طالما بقى مش هنا هروح اكمل نوم. شروق مشيت من قدامها وسابت كاميليا اللي كانت هتتجنن منها. تاني يوم كانت نهال قاعدة مع المحامي. مش معقول، يعني فعلا ممكن يعمل كده؟ ايوه، هو يحق له الوصية بعد موت الاب. يعني ايه يعني يا متر؟ بسهولة كده ياخد الوصية بعد كل ده؟ انا عندي اقتراح، الحقني بيه. يحيى يتجوز، لان لو اتجوز الوصية تسقط عن عمه وعنك كمان، وطبعا كده تبقى زوجته المسؤولة، بس طبعا لازم تختاري حد ثقة. فكرت نهال في كلامه وقتها. تمام ماشي، انا هتصرف. خلصت كلامها وقامت مشيت. وبعد كام ساعة شروق كانت واقفة قدام نهال بعد ما سمعت منها الكلام اللي قالته. لا يا هانم مش هينفع، احنا ما اتفقناش على جواز. هديكي 200,000 جنيه، اظن مبلغ زي ده ما كنتيش تحلمي بيه. ايوه بس هتجوزه ازاي؟ ده عقله باين على قده. نهال قعدت وقتها وحطت رجل على رجل. الجواز هيكون قدام الناس، وهتقولي ان يحيى زوج زي اي زوج طبيعي، وممكن يخلف كمان، انما في الحقيقة هو جواز على الورق وبس. بس ليه يعني كل ده؟ علشان يحيى حبيبي بعد موت ابوه ما بقاش ليه حد، كل عمامه بقى بيتمنوا موته علشان يورثوه. طب انا خايفة، وبعدين هربط ازاي مصيري بيه وهو يعني مفيش امل في علاجه؟ بصي، فترة الجواز مش هتكمل سنة لحد ما عمامه يفقدوا الامل فيه، ووقتها تبقي ساعتها تتطلقي والموضوع انتهى. ايوه بس انا عرضت عليكي مبلغ كويس قوي يا شروق. فكري، المبلغ ده هيفرق معاكي ومع عيلتك، ده غير المرتب الكويس قوي اللي بتاخديه كل شهر. طب سيبيلي وقت افكر وهرد على حضرتك. تمام، بس اعملي حسابك الكلام ده لو طلع بره القصر هيبقى فيها قطع لسانك. لا يا هانم، سرك في بير، انا عمري ما افتح بقي بكلمة ابدا. شروق مشيت ونهال راحت لأوضة ركان اللي كان بيعمل ضغط على الارض. مساء الخير يا ركان. وقف ركان وقتها وهو بينشف وشه بالفوطة. مساء الخير. يحيى عامل ايه؟ زي ما هو، انا قلقانة وخايفة يجرالي حاجة واسيبه لوحده. ضحك ركان وقتها على كلامها. خايفة عليه؟ ماشي هعديها. المهم، انت جاية ليه؟ نجوى صاحبتي جايبالك عروسة. انما ايه؟ بنت امورة جدا، عيلة وحسب ونسب. وانا ما طلبتش منك تدوري لي على عروسة، لا انت ولا صاحبتك. يعني انت هتعيش عازب كده ولا ايه؟ رجع الارض يعمل ضغط من تاني وهو بيرد عليها. لما ابقى الاقي بنت الحلال هبقى اقولك تروحي تخطبوها لي. وعند شروق دخلت شروق المطبخ وكانت كاميليا واقفة بتقطع الخضار، فشروق قربت منها. انت كنت عارفة انها هتطلب مني موضوع الجواز ده؟ بصراحة انا عارفة عيشتك وظروفك، ولقيت انك اكتر واحدة مناسبة للفلوس دي، وما تنسيش ان المبلغ اللي هتاخديه كبير. بس ده جواز يا خالتي مش لعب عيال. وايه يعني؟ هي قالت لك هتتجوزيه عرفي؟ ده جواز رسمي عند مأذون، وبعدين مش يمكن ربنا يشفيه ويبقى بني ادم طبيعي؟ مش عارفة، خايفة انت انها تتحسب عليا جوازة والسلام. قبل ما تفكري انها تتحسب ولا لا، فكري في امك واخواتك اللي محتاجين شقة علشان يقعدوا فيها بدل رميتهم في الأوضة اللي فوق السطوح دي. يعني انت شايفة ان ده الصح؟ لو كان عندي بنت ما كنتش هتأخر اجوزها له، وهي جوازة كلها مكسب ما فيهاش اي خسارة. وبعد مرور يومين زي ما اتفقنا، انت هتجيب المأذون وهتشهد انه شخص طبيعي وهنخليه يبصم على عقد الجواز. طيب والبنت دي انت ضمنها كويس ولا هترجع تعمل لنا مشاكل؟ ولا هتقدر تفتح بقها، اللي هقول لها عليه بالظبط هتعمله. طيب افرضي بقى البنت خلفت، وقتها تبقى ورطة ومصيبة. لا طبعا، مين قالك اني هسمح ان العلاقة توصل لكده؟ هي اخرها هتبقى الممرضة بتاعته وبس. تمام، بس عموما خلي بالك. ما تقلقش انت يا ركان، انا عاملة حسابي كويس قوي على كل حاجة. طب انا همشي دلوقتي وهحاول ارجع، بس ما وعدكش اني احضر كتب الكتاب. لازم تبقى موجود، امال مين هيساعدني؟ هبعتلك المحامي يخلص كل حاجة.
وعند شروق كانت قاعدة في الجنينة جنب يحيى وبدأت تتكلم معاه، رغم إن يحيى كان مستغرب بس من جواه مبسوط. لأول مرة بقاله سنين يخرج للجنينة ويغير مكان الأوضة اللي دايما محبوس فيها. إيه رأيك بقى أقرأ لك كتاب؟ حرك راسه وقتها، فشروق فرحت إنه فهمها ومسكت الكتاب وبدأت تقرأه. ويحيى كان سرحان في القصة اللي شروق بتقولها، وأخيرا بعد مدة خلصت القصة ووقفت وقتها بطريقة درامية. وبقوة السيف الجبار خرج الأمير سيفه وقتل الساحرة الشريرة وخلص الناس كلها من شرها. ضحك يحيى وقتها على طريقتها وكان باين عليه إنه مبسوط جدا. فجت كاميليا في الوقت ده بصينية عليها أدويته. أنا أول مرة أشوفه فرحان كده، بشتغل هنا بقالي 3 سنين، عمري ما شفته بيضحك بالطريقة دي. عشان تعرفي بس إن الثدي باتع، محدش بيقدر يمسك نفسه معايا أكتر من ساعة. طب يلا بقى ميعاد الأدوية بتاعته، لازم ياخدها دلوقتي. كويس إنك فكرتيني، هاتيها وأنا هديها له. شروق أخدت الأدوية وكانت هتديها ليحيى اللي كان رافض ياخدها وقتها. فشروق بصت لها، طب أقنعه إزاي ياخدها؟ طول الوقت بيبقى رافض، وقلت لمدام نهال قالت لي ياخدها غصب عنه. حاولي بس معايا شروق وخليه يفتح بقه ياخدها. مدام نهال لو عرفت إنه واقف جرعة واحدة بس أو فوت ميعاد بتقوم الدنيا حريقة. تمام، روحي انتي بس وأنا هحاول أديها له. مشيت كاميليا ورجعت للمطبخ وشروق قعدت تتكلم مع يحيى. عارف يا يحيى، أنا أول ما شفتك فكرتك كشري ومش بتعرف تضحك، بس أول ما شفت ضحكتك النهاردة غيرت رأيي. انت طلعت مز آخر حاجة يا جدع. يحيى ابتسم وقتها على كلامها، فكملت هي، الأدوية دي هي اللي هتخليك تتحسن، ومش بعيد تصحى من النوم تلاقي نفسك بقيت كويس. وفي نفس الوقت كان ركان خارج، ولما شافهم قرب منهم، عامل ايه يا بطل؟ وفجأة الابتسامة اللي كانت على ملامح يحيى اختفت وبقى مكشر وغضبان. وركان بص للأدوية وقتها وهو مربع ايديه. ايه الأخبار؟ بياخد أدويته بانتظام ولا لأ؟ أنا بحاول معاه بس هو مش راضي خالص، لسه كنت بتكلم معاه علشان ياخدها. طيب روحي اعطلي عصير من المطبخ، أنا ويحيى أصحاب من زمان وهو بيسمع كلامي. قامت شروق وقفت من مكانها. ماشي حاضر. راحت شروق على المطبخ، فكاميليا قالت، جيتي ليه وسبتيه لوحده؟ ركان بيه معاه وهو قال لي اجي اخد العصير، يمكن يكون ناوي يحط له فيه الدواء. عندك العصير في التلاجة، خدي منه ويلا ما تتأخريش. شروق اخدت كوباية العصير وراحت لهم، فاتفاجئت بأركان وهو واقف وحطت ايديه الاتنين في جيبه وبيضحك وقتها. ابقي اشربي بقى انت العصير او ادي لي يحيى لو عاوز. طب والدواء؟ ابتسم ركان بخبث وهو بيبص عليه. اخده خلاص، قال كلامه ومشي. وبعد وقت شروق كانت قاعدة بتتكلم مع يحيى. عارف، مدام نهال قالت لي اني اتجوزك. انا كنت متضايقة في الاول، بس تخيلتك كده لما تخف وتقف على رجليك من تاني وامشي بيك كده واتباهى انك جوزي. ياه، ده انا كنت هسوي الهوايل. مين كان يصدق اني ممكن اتجوز بالطريقة دي؟ حرك يحيى عينيه ناحية نهال وبص لها بخوف اللي كانت واقفة وراها وبتسمع كلامها. فشروق انتفضت لما لفت وشها وشافتها. مدام نهال، انتي ايه اللي خلاكي تخرجيه من اوضته؟ ليه جبتيه على هنا؟ انا بس حبيت يشم هوا، وبعدين الشمس والهوا مهمين جدا ليه ولنفسيته، وعلى فكرة بقى ده اكيد هيساهم انه يتحسن ويكون كويس. طيب المهم الادوية هو ما اخدهاش ليه؟ مستنية ايه عشان تديها له؟ لا اخدها، ركان بيكتر خيره. مش عارفة ازاي اقنعه انه ياخدها بعد ما غلبني اكتر من ساعة وما كانش راضي ياخدها خالص. بعد كده لازم ياخدها في موعدها ان شاء الله حتى لو غصب عنه. اظن دي الطريقة الانسب اللي ياخدها بيها الادوية، والا كان هيتعبنا زي كل مرة. ماشي يا هانم. قالت شوفي، انا رايح هاخد شاور ونازلة تاني علشان معزومة على العشاء برا. وياريت بقى كفاية عليه كده وطلعيه على اوضته. حاضر يا هانم، ما تقلقيش انتي، كل حاجة هتمشي زي ما انتي عاوزة وبالظبط كمان. صح، اعملي حسابك برضو المأذون جاي بكرة علشان يكتب الكتاب، بيحضري البطاقة بتاعتك. شروق بصت ليحيى اللي كان باين عليه الغضب وهو بيبص لنهال. ماشي يا هانم. خلصت نهال كلامها ومشيت على فوق، وشروق قربت من يحيى وبصت له. تصدق لأول مرة أحس إن مدام نهال شبه الساحرة الشريرة اللي كنا بنتكلم عنها في القصة. ابتسم يحيى وقتها على كلامها. ما تقلقش، أنا هخليك تتمشى شوية في الجنينة نشم هوا ونقطف ورد كمان، وبعدين أطلعك على أوضتك وتنام بدري. بص لها يحيى بحزن، فشروق قربت منه واتكلمت بهمس. ممكن أخليك تسهر شوية صغيرين، بس اوعى تقول لمدام نهال لحسن تقطع عيشي ولا حاجة. حرك يحيى راسه وهو بيبتسم ليها، فابتسمت شروق هي كمان وأخدته بالكرسي وكانت بتتمشى في الجنينة.
تاني يوم على ترابيزة السفرة ركان كان قاعد، فنهال قالت: بنت السفير رشدي المحمدي، أنا قابلتها امبارح واكتشفت إنها بنت ممتازة. يو بقى، هو انت مش هتبطلي؟ ما انا قلتلك مش بفكر في الجواز. يا ابني أنا بفكر في مصلحتك، اللي احنا فيه ده مش هيدوم، محدش ضامن ايه اللي ممكن يحصل. عم يحيى ممكن يسحب كل حاجة من تحتنا. يعني بعد ما انا تعبت السنين دي كلها يروح له على الجاهز؟ علشان كده عاوزاك تأمن مستقبلك وتروح تخطب وتتجوز في أقرب وقت، لازم يبقى لنا ظهر نتسند عليه. ركان صرح في الوقت ده وكان بيفكر في كلامها. وآخر اليوم كانت قاعدة شروق تتفرج على التلفزيون على فيلم كرتون، فجت كاميليا في الوقت ده. ايه، مش جايلك نوم ولا ايه؟ لا، هتفرج على فيلم روبانزل وهنام. قال: قوليلي يا خالتي، ساعات بحس كده ان مدام نهال بتفضل ركان عن يحيى، مع ان المفروض الاتنين اخوات. ما هو ركان هو اللي ابنها بس من جوزها الاولاني، ويحيى يبقى ابن يوسف بيه الله يرحمه. علشان كده بقى انا لاحظت ان يحيى دايما بيبص لها بخوف وبيتضايق اول ما بتقرب منه. يحيى يعني دايما كده، كل ما يشوف حد يخاف منه. انت عارفه حالته يعني. ممكن برضو. طب تصبحي انت على خير، ممكن تنامي وانا اخلص الكرتون وانام انا كمان. ماشي يا حبيبتي. خلصت كلامها ودخلت علشان تنام، وبعدها بشوية شروق راحت لأوضتها وكانت لسه هتنام، لكن سمعت صوت في الجنينة. راحت ناحية الشباك ووقفت وراه، ولكن ما شافتش أي حاجة. قفلت الستارة ورجعت لأوضتها ونامت على طول. تاني يوم كان قاعد المأذون وكتب كتابهم، فالمحامي قرب من نهال. أنا عملت اللي اتفقنا عليه، عاوز بقى المبلغ اللي وعدتيني بيه. هيتحول لحسابك النهاردة، وما تنساش الكلام اللي قلتلك عليه تقوله لمنير لو جالك. تمام، هقوله ان ابو يحيى الله يرحمه كان موصي انه يتجوز، واحنا لقينا له بنت الحلال. يعجبني فيك يا متر انك فهمني من غير ما اتكلم، قالتها وضحكت بعلو صوتها، فالمحامي ضحك هو كمان. تمام بقى يا هانم، استأذنك، ومبروك للعروسين بالرفاء والبنين. انت صدقت يا متر ولا ايه؟ البنين قال. أخد المحامي المأذون والشهود ومشي، ونهال وقفت وبصت لشروق اللي كانت بتتكلم مع يحيى. يلا يا شروق، خديه وطلعيه على اوضته خليه ينام. ايوه بس لسه الساعة 6 المغرب، هينام بدري كده؟ انا بقول اطلعه يتمشى شوية في الجنينة. وانتي مالك انتي؟ انا قلت يطلع ينام يعني يطلع ينام. اتفضلي يلا خديه من هنا. شروق بصت لها باستغراب من تحولها. حاضر اللي تشوفيه. مسكت شروق كرسي يحيى وكانت هتمشي، لكنها سمعت صوت منير عمه جه. ايه اللي بيحصل هنا بالظبط؟ والمأذون اللي لسه خارج ده كان بيجوز مين؟ اوعي يا مرات اخويا تكوني هتتجوزي وانت في السن ده. بصت له نهال بتحدي وقتها وهي مربعة ايديها وعلى وشها ابتسامة. مش تبارك لمن اخوك؟ خلاص لقينا له بنت الحلال. اتصدم منير وقتها وضرب برجليها على الارض. ايه اللي انا بسمعه ده؟ انت اكيد بتخرفي او اتجننتي. العروسة اهي قدامك والعريس كمان، اتفضل يلا اسألهم، ولا اقولك روح اسأل المأذون. منير بصلها بشر وبعدين مشي، ونهال اتكلمت بغل وهي بصلها. هو ده اكبر شيطان في العيلة، خدي بالك منه هو ومراته، اوعي تخليهم يقربوا من يحيى طول ما انا مش موجودة. هزت شروق راسها واخدت يحيى وطلعت على اوضته. وبعد وقت في الشركة دخلت نهال المكتب لركان. ما جيتش ليه تحضر كتب الكتاب؟ مش المفروض انك تظهر جنبه قدام الناس؟ سيبك من كل ده، انا فكرت في الموضوع اللي قلتلي عليه بخصوص بنت السفير دي وموافق. حددي بقى ميعاد ونروح لهم. عين العقل يا حبيبي، تأكد اني بعمل كل ده علشان خاطرك. المهم، عملت ايه في موضوع الشركة؟ لقيت مشتري ولا لا؟ انت عارفة علشان هنلاقي مشتري بالسرعة دي نخسر كتير، اصبري شوية. اوكي بس حاول تنجز بقى على قد ما تقدر، علشان خلاص ما بقاش قدامنا وقت كتير. ما تقلقيش، انا مظبط كل حاجة. وفي بيت منير كانت واقفة وهي مصدومة بعد ما سمعت من جوزها بجواز يحيى. جالك كلام يا منير؟ شفت الحياة اللي اسمها نهال عملت ايه؟ اهي جوزته علشان ما نقدرش نعمل حاجة. تبقى مصيبة فعلا لو يحيى خلف من البنت دي. خلاص كده بعد الجوازة دي كل حاجة راحت. يا ما قلت لك قرب من اخوك، ما تبقاش كده ولا تعمل معاه اي مشاكل. او اللي حصل بقى دلوقتي خلاص كل حاجة راحت من ايدينا. لا ما راحتش ولا حاجة، احنا لسه فيها. هنعمل ايه يعني؟ ما خلاص ده اتجوز جواز رسمي يعني ما فيهوش رجوع. ابتسمت وقتها سامية بشر. بس لسه ما خلفوش وبايدينا ننهي كل اللي حصل ده. وده هنعمله ازاي بقى؟ هنرجع بالزمن يعني ولا هنعمل ايه؟ نخلص من البنت اللي اتجوزها ونشوف لها اي طريقة، وبعد كده يحيى مش هيكون ليه غيرنا. ابتسم منير بشر وهو بيفكر في كلام مراته. وبعد مرور اسبوع تقريبا كانت داخلة شروق المطبخ.
بقولك ايه يا خالتي، انا جعانه قوي، الاكل باقي عليه كتير. بنت انتي ما توجعليش دماغي، روحي يلا من وشي وشوفي اي حاجه تعمليها على ما اخلص. يو بقى، ماشي رايحه اهو. خرجت شروق من المطبخ ونهال كان معاها شنطه سفر وخارجه بيها. كويس اني لقيتك، انا حصل عندي ظروف ومضطره اسافر كده كام يوم. يا ريت تخلي بالك من ادويه يحيى، ولازم ياخدها في موعدها، واوعي تفوتي اي جرعه. اطمني، انا بقيت اعرف اتعامل معاه في موضوع الادويه ده، وبقيت احطها له في العصير من غير ما يعرف. ابتسمت نهال وقتها برضا. تمام، تعجبيني كده. المهم، في حاجه اخيره، خلي بالك اوعي اللي اسمه منير ده يدخل القصر وانا مش موجوده، ولو لقيتيه عامل مشاكل كلمي ركان على طول، ده راجل شكله مش مريح. ما تقلقيش، انا مش هخليه يقرب من يحيى ابدا. تمام، ودلوقتي انا لازم امشي علشان ما اتاخرش على الطياره، وزي ما فهمتك هم هيكونوا 3 ايام تقريبا، مش هتاخر، ولو حصل اي حاجه اتصلي عليا. تمام، تروحي وترجعي بالسلامه يا هانم، اطمني كل حاجه هتمشي زي ما كنتي موجوده بالظبط. خلصت كلامها ونهال اخدت شنطتها ومشيت، وشروق راحت لاوضه يحيى اللي كان صاحي وقاعد على السرير، فقربت منه بابتسامه. انا عارفه انك نفسك تنزل تحت الجنينه، ايه رايك بقى لو هقرا لك كتاب جديد النهارده، وكمان هنقعد طول اليوم تحت؟ ابتسم يحيى وقتها، وشروق بدأت تساعده علشان يقعد على الكرسي المتحرك. أخدته ونزلت للجنينة، وكانت قاعدة معاه طول اليوم تتكلم، وهو كان مبسوط جدا. جت كاميليا في الوقت ده وهي بتجري عليها. معلش يا شروق، أنا لازم أمشي دلوقتي، هما 2 ساعات زمن ومش هتأخر. ما انت عارفة مدام نهال قالت محدش مننا يتحرك من القصر لحد ما ترجع من السفر. عمك محمود يا بنتي كلمني وبيقولوا ان الواد مهاب ابني عمل حادثة، هروح اطمن عليه. خلاص يا حبيبتي روحي، وما تنسيش تتصلي عليا تطمنيني، ربنا يجيب العواقب سليمة. خلصت كلامها وكاميليا مشيت، وشروق بصت ليحيى، لاحظت ان في حاجة متغيرة في وشه وبدأ يتحول للون الازرق، فقربت منه وقتها. يحيى انت كويس؟ طيب عاوز حاجة؟ اجيب لك مية؟ يحيى كانت عينيه ما بتتحركش، وفجأة انتفض من على الكرسي ووقع على الأرض، وجات له حالة من التشنجات. يا دي المصيبة، ايه اللي حصل؟ يحيى رد عليا. شروق حاولت تتعامل معاه لكنها معرفتش، حاولت تتصل بنهال كتير لكن تليفونها كان مقفول لأنها كانت في الطيارة، فقررت إنها تتصرف. أعمل إيه بس يا ربي؟ أكلم مين؟ بس مفيش غير دكتور إيهاب. أيوة، أنا هتصل بدكتور إيهاب، دكتور المخ والأعصاب اللي اشتغلت عنده زمان. قالت كده وجابت رقم واتصلت عليه، وفي دقايق معدودة بعت لها عربية إسعاف ونقلوا يحيى المستشفى. وبعد فترة من الوقت، كل أسامي الأدوية اللي في العلب دي غلط، مفيش أدوية من دول لعلاج يحيى. ما يمكن علشان مستوردة، أصل مدام نهال قالت لي إنها بتجيبها له مخصوص من بره، دي بتسافر تجيبه بنفسها. أنا بعت الأدوية المعمل علشان تتحلل، وكمان عملت ليحيى تحاليل شاملة وأشعة، لازم أعرف حالته إيه بالكامل. شروق اتوترت وقتها وهي بتسمع كل كلامه. يعني هو حضرتك شاكك في حاجة معينة؟ أنا خبرة يا بنتي، بقالي أكتر من 25 سنة في الطب، عمري ما صادفت حالة عندها شلل كلي زي يحيى وبتستجيب للمؤثرات. يعني إيه مش فاهمة؟ نتائج التحاليل بس تطلع ووقتها هتأكد وهقولك كل حاجة. دكتور إيهاب مشي، وشروق قعدت سهرانة طول الليل جنب يحيى في المستشفى لغاية ما غلبها النوم ونامت وهي ساندة راسها على السرير. تاني يوم صحيت لما حست بحركة، فاتفاجئت لما فتحت عينيها وكان ركان. أستاذ ركان، أنا اتصلت بمدام نهال وما كنتش عارفة أوصلك. كان ركان بيبصلها بنظرات غريبة وهي اتوترت وقتها. أنا شفت اللي حصل في الكاميرات، هات يحيى وتعالي ورايا. أيوة بس يحيى الدكتور قال إنه، أنا قلت يجي يعني يجي، فاهمة؟ أنا رايح الحسابات وتكوني جايزتي وحصلتيني. هزت راسها بطاقة وهو خرج، وبعدها جهزت يحيى ونزلت وراه وكان مستنيها في عربيته، وبعدها رجعوا على البيت. وبعد فترة من الوقت دخلت شروق لأوضة يحيى وهي بتحركه بالكرسي، فركان قال: انت عطيت له جرعة الأدوية بتاعته؟ كانت خايفة تقوله إن الدكتور قال لها توقف كل الأدوية، فهزت راسها ليه. أيوة طبعا اديتها له كلها. ابتسم ركان براحة وهو حاطط ايديه الاتنين في جيبه. تمام، ودلوقتي بقى سيبيه وروحي انتي. طيب انيمه على السرير؟ لا انا هبقى انيمه، ده مهما كان اخويا. شروق خرجت من الأوضة وراحت تتصل على خالتها كاميليا علشان تطمن عليها وعلى ابنها. أما عن ركان ابتسم وقتها بشر وهو بيقرب من يحيى. انت بينك وبين الموت وقت قصير، ما تفكرش انها سيبك تعيش كتير، انت بس موجود عشان اخد انا كل حاجة.
يحيى بصله بغضب وكان بيتنفس بسرعة، وركان فجأة زقه من على الكرسي ووقعه على الأرض. انت مكانك هنا تحت رجلي، اما انا اخدت كل حاجة انت بتملكها، فاهم يا يحيى؟ خلص كلامه ومشي وقتها وساب يحيى واقع على الأرض. وبعد نص الليل كانت شروق نايمة في أوضتها، وفجأة صحيت على صوت حد بيحاول يفتح الباب، فاتخضت وقتها وقفت بسرعة. مين برا؟ ما كانش حد بيرد، فكانت واقفة هي مرعوبة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم احفظنا. الباب رجع خبط من تاني، وشروق كانت هتعيط من الخوف. افتحي يا شروق، انا عاوز اتكلم معاك في موضوع. كان صوت ركان، فاتكلمت وقتها بقلق. طب اسبقني على الجنينة وانا هغير هدومي وهاجي. مسكت شروق تليفونها واتصلت على كاميليا. انت فين يا خالتي؟ انا خلاص اهو في الطريق، 10 دقايق وهبقى عندك. طيب الحمد لله. قفلت السكة معاها وغيرت هدومها، وبعدين خرجت راحت الجنينة ودورت على ركان اللي أول ما شافها ابتسم وقرب منها وهو بيديها وردة. قولي لي بقى، مبسوطة معانا هنا؟ ها، هي الوردة دي عشاني؟ حسيتها شبهك قوي. بلعت ريقها وقتها بخوف. هو انت عاوزني في ايه؟ كان ركان لسه يحط ايديه على وشها، فرجعت هي لورا. عندك، انا مش بتاعت الكلام ده، وما تنساش اني مرات يحيى، ولا هو مش اخوك؟ ايوه بس انا كنت عاوزه اقولك ان انا وهو يعني واحد، فاعتبريني زيه بالظبط، ولو عوزتي اي حاجه ما تتردديش واطلبيها مني. لا شكرا، مش محتاجه اي حاجه، ولو جيت في وقت واحتجت هقول لجوزي مش ليك. خلصت كلامها ورجعت لأوضتها بسرعة، وقبل ما تقعد سمعت الباب بيخبط. وبعدين في الليلة دي بقى؟ افتحي يا شروق، أنا خالتك يا بت، قافلة على نفسك كده ليه؟ اتنهدت شروق براحة وفتحت لها الباب. خالتي كويس انك رجعتي، ده أنا كنت هموت من الرعب. رعب ايه بس يا بت؟ البيت أمان. قوليلي، في حاجة حصلت؟ كانت شروق عاوزة تحكي لها عن كلام الدكتور بالتفصيل، لكنها خافت كاميليا تعترض وتزعق لها. لا مفيش، من وقت ما رجعنا من المستشفى وانا كلمتك، وبعدها جيت على اوضتي ونمت. طيب خلاص كملي نوم، وانا هروح المطبخ اجهز شوية حاجات لبكرة، اصل مدام نهار راجعة بكرة من السفر. لا نوم ايه بقى، انا اروح اشوف يحيى، يمكن يكون عاوز حاجة، وبعدين هستنى اصلي الفجر وانام. هزت كاميليا راسها ومشيت من قدامها. وبعدين راحت شروق لأوضة يحيى، فاتفاجئت انه واقع على الارض، فقربت منه وقتها بخضة. يحيى ايه اللي حصل؟ ووقعت ازاي كده؟ كانت عينيه فيها اثر للدموع. انا مش هسيبك تاني، انا اللي غلطانه اني سبتك لوحدك. ساعدته لغايه ما وصل للسرير، وبعدين قعدت جنبه لغايه اذان الفجر. انا اروح اتوضى بقى واصلي وهجيلك على طول، ما تقلقش مش هتاخر. ابتسم لها يحيى وكان بيبص لها بامتنان. ايه رايك انت كمان تصلي؟ عيني لمعت وقتها وهز راسه، وهي جابت له ميه للسرير وخلته يتوضى وسابته يصلي، وبعدها راحت لبست الإسدال وصلت فرضها. تاني يوم صحيت شروق وهي بتتمطع بكسل. ياه، انا نمت هنا جنبك على السرير، بس تصدق احلى نومه نمتها في حياتي، ده انا كنت بنام على حجر مش مراتب. بص لها يحيى اللي كان قاعد، فاتخضت وقتها. يحيى هو انت قعدت ازاي؟ انت كويس؟ انت بتتحرك؟ هز راسه وهي كانت مبسوطة. انا اروح اقول بسرعة الركان، اكيد هيفرح. وقبل ما تتحرك شاور لها وقتها، فهي استغربت. ايه، انت مش عاوزني اقوله؟ طب ليه؟ طبعا ما كانش عارف يرد عليها. وفي نفس الوقت دكتور إيهاب اتصل، فهي قالت دكتور إيهاب جه في وقت اهو، عارف ده هيفرح قوي، اكيد الادوية بتاعته السبب. ضغطت على الزرار وردت عليه بسرعة. دكتور إيهاب، يحيى اتحرك وقعد لوحده النهارده. للأسف الأدوية اللي كان يحيى بياخدها كانت بتعمله ضمور في المخ وبتسبب شلل علشان ما يتحركش. الأدوية دي كان بيودوها زمان للحيوانات العنيفة زي الأسود والأفيال، وحاليا الأدوية دي محرمة دوليا. ايه؟ انت بتقول ايه؟ طب ومين اللي هيعمل كده وليه؟ الإجابة عند يحيى، هو الوحيد اللي يقدر يجاوبنا على كل ده، بس قبل أي حاجة لازم نعمل محضر بالواقع. وأنا من عندي فعلا وقفت كل الأدوية اللي كان بياخدها زي ما حضرتك قلت لي. تمام، بس الأدوية دي احتفظي بيها واوعي ترميها، لازم لما البوليس يجي يفتش يلاقيها. تمام يا دكتور. خلصت شروق تليفونها وبصت ليحيى. معقول يكون ركان هو السبب في اللي حصل لك؟ لا مش معقول، ده بيحبك. طب مدام نهال ولا عمك منير؟ مش عارفة. انت الله يكون في عونك يا يحيى. بص لها يحيى بحزن، فكملت هي كلامها. انا مش هسيبك ولا هتخلى عنك مهما كلف الامر. انا هروح احضر الفطار لينا احنا الاتنين وهرجع لك على طول. خرجت شروق من الاوضه وراحت علشان تحضر الفطار، فاتفاجئت لما شافت نهال.
مدام نهال، الحمد لله على السلامة. قوليلي، يحيى كويس؟ في جديد؟ لا زي ما هو بس تعب شوية وراح المستشفى ورجعنا امبارح. والدكتور قالك حاجة بخصوصه؟ ها؟ لا أبدا خالص، هو راح وعلقوا له محاليل وشوية مغذيات بس وما طولناش يعني. ابتسمت نهال وقتها وهزت راسها. تمام، عموما أنا جبت معايا الأدوية بتاعته، أنا عارفة إن اللي عندك قربت تخلص. أيوة فعلا قربت تخلص. طيب خلاص، روحي انتي شوفي هتعملي ايه وأنا أروح أغير هدومي. راحت نهال غيرت هدومها ونزلت شافت ركان. صباح الخير يا ركان. صباح النور، كله تمام؟ تمام ما تقلقش. قولي عملت ايه مع بنت سفير؟ ظبطت كل حاجة؟ ركان غمز لها في الوقت ده وحدد كمان ميعاد الخطوبة كمان يومين، عشان تعرفي بس ان ابنك مش اي حد. ابتسمت نهال في الوقت ده اول ما سمعت منه الخبر. الحمد لله، واخيرا بقى حاجة تفرح. وبعد مرور يومين صحي ركان من النوم على صوت نهال. الحقني يا ركان، الحقني، مصيبة. مصيبة ايه؟ يحيى بيمشي يا ركان، انا شفته في اوضته كان بيقرب عليا وبيحاول يخنقني. ركان قام قعد بعد ما مسح وشه بتعب. يمشي ايه بس يا ماما؟ ده الادويه اللي بياخدها دي ترقد اجدع ديناصور، مش بني ادم كمان. امال اللي انا شفته ده كان ايه؟ اكيد حلم يا حبيبتي. اقولك انا اطمنك، تعالي روح له الاوضه وشوفي كمان وهتطمني بنفسك. نهال وركان راحوا الاوضه ليحيى وكان قاعد على السرير وشروق بتاكله، فبصت لهم بغيظ وقتها. انت بتعملي ايه؟ شيلي الاكل ده من هنا. حاضر يا هانم. ركان قرب من يحيى وقتها هو ومامته. ما هو زي ما هو ما بيتحركش خالص. ايوه هيتحرك يروح فين بس؟ ربنا يشفيه. بس انا متاكده اني شفته كان لابس نفس اللبس ده. ركان بص لشروق وقتها. خدي بقى الاكل ده وصلي للمطبخ. شروق ما كانتش عاوزه تسيب يحيى معاهم فقربت من ركان بهمس. الاكل ده فيه الادويه بتاعت يحيى، انا بحطه له في الشوربه من غير ما يحس ولازم اخليه يكمل اكله. طيب روحي اكليه، قالها بنفس صبر. فقربت شروق من يحيى وكملت اللي كانت بتعمله، ويحيى كان بيبص لهم بخبز وهما الاتنين هيتجننوا. وبعدها خرجوا وسابوهم. وبعد نص الليل صحيت نهال مفزوعة من النوم لما شافت يحيى واقف قدامها. ايه خايفة؟ انت عاوز مني ايه؟ ابعد عني. مش هسيبك غير لما اخد حقي يا نهال وعمري اللي ضاع على ايديكم. ابعد عني، ما تقربش مني. كانت بترجع لورا بخوف وهو بيقرب عليها، وفجأة النور قطع وكانت بتصرخ. وبعد دقايق النور رجع ويحيى ما كانش موجود، فدخل ركان بسرعة في الوقت ده. ماما في ايه؟ مالك؟ الحقني يا ركان، الحقني، يحيى كان هنا، كان هيموتني. يحيى ايه بس اللي هيجيبوه هنا وازاي؟ ده اتكلم يا ركان، اتكلم وكان بيقول انه هينتقم. نهال كانت خايفة وماسكة في هدوم ابنها. ما تسيبنيش أرجوك يا ركان، خليك، أنا خايفة يرجع تاني. طيب أنا هروح أجيب حاجة وأرجع لك على طول. ركان سابها وراح لأوضة يحيى، لقاه نايم على السرير وجنبه شروق، وفي نفس الوقت جرس الباب رن. فركان راح علشان يفتح واتفاجئ لما لقى الضابط والعساكر. أنت مطلوب القبض عليك أنت ومدام نهال. جت نهال في الوقت ده. في إيه يا ركان؟ الضابط ده هنا ليه؟ بيتهيألي إن العقوبة مش هتكون أقل من 15 سنة تقريبا، قالها يحيى وهو واقف وراهم وحاطط ايديه الاتنين في جيبه بغضب. لا بس المحامي قال انه هيخليهم 20، قالتها شروق وضحكت بعلو صوتها. ونهال ما قدرتش تتحمل ووقعت من طولها في الوقت ده. وركان كان واقف وهو مصدوم وهو باصص على يحيى ومش مصدق انه واقف على رجليه وبيتكلم برضه. وفي النهاية شروق فوقت نهال والضابط قبض عليهم هما الاتنين واخدهم. وفي نفس الوقت بص يحيى لشروق وقرب منها. انا لو عشت عمري كله اشكرك، مش هقدر اوفيكي حقك، انا ما عملتش حاجه غير اللي خلاص عليا ضميري، المهم اني شفتك واقف على رجليك وبتتكلم من تاني. شروق انا عاوزه اكمل حياتي معاكي، تقبلي تكوني زوجتي وحبيبتي وام عيالي. شروق عينيها دمعت في الوقت ده وحست انها بتحلم. وايه لازمه بقى الدموع دي؟ انا لما دخلت القصر ده كنت خدامه، عمري ما كنت اتخيل ابدا في يوم من الايام ان الخدامه تتجوز الباشا يا باشا، وهو الباشا واقع في غرام الخدامه. اتصدمت شروق وقتها وحطت ايديها على قلبها وهو قرب منها في الوقت ده. ايه مش مصدقة؟ هزت راسها بالنفي فقرب منها اكتر. بحبك يا شروق. معقول انت يا يحيى يا باشا تحبني انا؟ تحب الخدامة؟ ما تقوليش خدامة، بس هي دي الحقيقة. انا دخلت القصر ده وانا خدامة وهخرج منه وانا خدامة. حتى لو خدامة
برضو بحبك. ومين قالك انك هتخرجي من هنا؟ انت مش هتخرجي يا شروق، انت هتكملي معايا. ها، قلتي ايه؟ اتكسفت شروق ونزلت عينيها للأرض. قلت بحبك. ايه؟ بحبك. مش سامع. بحبك يا باشا قلبي، وباشا مصر، وباشا الدنيا كلها. اسند عليا يا حلو واطمن. لمعت عينيك عليكي أتكون، وابقى الأميرة مش مجرد اسم. كل اللي قبلك اسم، وتبت عنه لما حبيتك. علشان كده نسيت كل الوجع قبلك، وبرجع طفلة لو قبلك. لقيت قلبي بقى قبلك، وناسي كل حزن معاك. فكيف هنساك وانا زاهدة الجميع دونك؟ وكيف هحزن وانا شايفاني بعيونك؟ كأنك دعوة من أمي، وصدفة باب سما مفتوح. فجيت لي انت، وجيت امتى، وجيت لي منين؟ وكيف حاسة ان بينا سنين؟ جميل الطبع والسيرة، جميل الشكل مش عيرة، جميل في الخوف وفي الغيرة، جميل من جوه والله. زهدت الكل كأنه خير في وقت عجاف، وقبلك قلبي عاش وما شاف. دفى بيخرج في هيئة نظرة من عينك، ولو هجها لجميع الخلق. أنا عارفك، كأن ما بينا وقت طويل، كأنك ليل لأول مرة أدمع فيه من الفرحة وأحبه يطول. جعلت القلب فيا يقول، فتظهر لمعة في عينيا تفضفض ليك. زرعت الحب فيا وفيك، وخليت اللي فات ذكرى تكون عبرة. إذا مرت في فكرة عدي مهتمش، قدرت أخلي كل الحزن متهمش ومش فارق. قدرت أفارق الماضي بكل بكاء، وقابل حزني بالصدفة بلا مبالاة. يا عوض الله. ولحد هنا بتخلص قصتنا يا حبايب قلبي بسمة. أتمنى أنها تكون عجبتكم. لو عجبتكم فرحوني وفرحوا قلبي باللايك والاشتراك في القناة، وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم مني كل جديد. ومع السلامة في قصة جديدة.